مانك شايف بابا، ما عم بلحق شغل بالبيت.